آه يعني أنا تعرضت نفسي لموقف محرج. استقبلت صديقا ومعه زوجته المحجبة، يعني بسطت يدي لأسلم عليها فرفضت، فكان موقفا محرجا. الناس تعتقد أن مصافحة الرجال للنساء حرام، وهذا مردود عليه من القرآن الكريم. الله سبحانه وتعالى ذكر في القرآن أن النساء بايعن النبي عليه السلام، وربنا سبحانه وتعالى قال يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا إلى آخر الآية 12 من سورة الممتحنة. ما المبايعة تعني وضع اليد على اليد، دي المبايعة. مفيش حائل هنا، الحائل ده عند الجماعة الحنابلة. يعني ده مستفاد من قول سبحانه وتعالى ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم. يعني ده اسلوب مشاكله، لكن اهم شيء ان المبايعه باليد، واليد بدون حائل. فالنبي بايع النساء يدا بيد بدون حائل، هو ده الموجود في القران الكريم. يعني اكثر من كده، يعني المراه في المدينه كانت حره، يعني لها حريه المعارضه. كان المنافقون والمنافقات ربنا سبحانه وتعالى قال بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف، وفي المقابل المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. في حركة تفاعل سياسي ومعارضة سياسية، ناس بتمشي مع بعضها، ما فيش بقى يعني عدم المصافحة إلى آخره. لكن هو المهم إيه؟ المهم إن أول من جاء بهذا الكلام في حكاية عدم المصافحة مالك في الموطأ، ونقل عنه البخاري ومسلم. هذا مع ورود أحاديث أخرى تفيد، يعني هم بيقولوا إن النبي كان يسلم على أم هانئ بنت عمه وعلى النساء في المدينة، وأنه كان يخلو بالنساء إلى آخره، وأن الأمة الجارية كانت تأخذ يد النبي فتنطلق به حيث شاءت وهو يستجيب لها تواضعا. يعني إذن هم ذاتهم بردوا على بعض. يعني أحاديث بقى إن النبي بيخلو بالنساء، إن النبي بنت أم الجونية قعد معها مد ايده عليها قالت له لا مش عارف إيه، يعني أحاديث هجس كلها، لكن بتعارض بعضيها في حكاية مصافحة النساء أو لمس أو السلام على النساء. ده معناه إيه؟ يعني معناه إن هو المرأة أصبحت أوبسيشن عند الجماعة الحنابلة. حكاية ان هو يعني المصافحة لا ده حرام الى اخره، ده كله هم ذاتهم بيختلفوا مع بعض فيها. وربنا سبحانه وتعالى اوضح ان النساء قلنا يبايعن النبي مبايعة اليد على اليد، وهذا ما جاء في القرآن الكريم. وبالتالي فإن تحريم مصافحة الرجال للنساء هذا هجس. لكن هو اهم شيء ان احنا لغايه دلوقتي لسه مشغولين بحكايه مصافحه الرجال والنساء وحكايه الحجاب وحكايه النقاب، والغرب يعني بيفكر في استعمار المريخ. عليكم السلام.